بهيدي ال topology we need to configure a standard access control list. Standard access control list is based only على source address. شو معناتها؟ يعني حسب من وين جاي هيدا ال traffic أنا بدي أتعامل معه، يا إما بدي خليه to permit أو بدي أمنعه to deny. طبعا ال configuration لل access control list حتكون على R1. بهيدا ال example عم بيطلب مني to configure a numbered access control list to deny traffic، تأمنع ال traffic أنا من 192.168.50.0 يفوت على قلب الراوتر. شو معناتها؟ يعني بمجرد ما وصل على الجيج 00 ممنوع يفوت على قلب الراوتر. فإذا I need to create my policy, then I need what? To assign it or to bind it on the respected port. حاجي أنا هلا على قلب ال R1، بقلب ال R1 حقول له enable، بعدين حقول له conf t وحبلش ال configuration. بما انه انا عم بستعمل standard access list، so I will be choosing a number between 1 and 99. فاذا حنستعمل نحن numbered standard access list. اكيد فينا نستعمل ال named، it's another methodology حنشوفها بعدين. حاكتب هالمره access list and I need to create my list. My list should be created in a logical valid order. يعني بمعنى تاني انا كيف عم فكر logic بده يكون. خلونا نحكي شويه logic قبل ما نكمل ال configuration. اذا عندي traffic جايه من هيدي ال network منعه، ولكن اي traffic تاني خليه يقطع. يعني بمعنى تاني اول شيء بدي اعمل checking اذا كان جاي من 192.168.50 بدي امنعه بال inbound direction بالفوتة على ال R1، ولكن اذا جاي من اي network تاني مختلفه ما عندي ولا اي problem، اهلا وسهلا. فاذا this is my logic. حروح على R1، بعد ما كتبت access list حقول له 1، وهالمره what do I need to do؟ I need to permit or deny؟ I need to deny. فاذا بكتب كلمه deny يلي هي معناتها deny traffic، وطالما انا I need to choose the network هي 192.168 كل هيدي ال network dot 50.0. So this is my ID، ال ID تبعت هيدي ال network. بما انها هي class C و subnet slash 24 وبدي كل الكمبيوتر سواء PC 1 واذا حطيت اي PCs كمان تانيين كمان يمنعهم، فاذا بدي ارجع على R1 and now I need to specify. كنا نحكي نحن عن ال subnet، هلا بدنا نحكي عن ال wildcard. شو هو ال wildcard تبع class C؟ هو 0.0.0.255 يلي هو عكس ال subnet. So بهيدي الطريقه انا بكون كتبت اول statement باول list. كمان نحن بنعرف انه ال access list بشكل عام وقت ما بتكتب statement بيكون في عندي implicit deny مخبايه، يعني بتشوف لك اول statement بتطبق لك اياها، اذا هيدي statement اتطبقت ما بتكمل على اللي بعدها، ولكن اذا ما طبقت بتروح على يلي بعدها. بما انه انا هون ما في عندي شيء بعدها، so شو معناته هذا الكلام؟ معناته انا في عندي هون شغله كثير مهمه الا وهي بنسميها implicit deny. I need to override it. How can I override this implicit deny؟ برجع بكتب نفس statement، ولكن انا بما انه كان في عندي هالمره deny، I need to permit all other traffic. فاذا how can I permit them؟ بكتب كلمه permit، بعدين بدي احدد مين هي ال ID اللي انا عندي اياها لكل شيء في networks اللي هي 0.0.0.0. اما ال subnet يلي كمان بيكون لكل شيء في network كمان هو 4 zeros، ولكن مع access list ما بستعمل subnet، انا شو بستعمل؟ wildcard. فاذا عكسها 255.255.255 again كمان dot 255، وبرجع بعمل enter. So خلونا نرجع نشوف نحن ال access list كيف حطيناها. اول statement هي كانت هيدي، وتاني statement هي ال permit لكل ال traffic الباقي. So this is my access list اللي رقمها 1. Now we need to bind it on the port. على أي port؟ على الجيج 00. In which direction? In the inbound direction. فوت على قلب ال R1، هالمرة بقول له interface gig 0/0، بعدين بدنا نقول له نحن بدنا نحط هيدي ال access list اللي رقمها 1 بال inbound direction. ال commands as follow: IP access group رقمها 1، بكتب ال1 مثل ما هي كان رقمها قبل بال configuration. In which direction؟ بكتب in يعني بال inbound direction، بعمل enter، بعمل exit، and now my access list has been configured and applied. Let's do some testing. PC1 ولا يمكن يقدر يحكي مع R1، فإذا إذا بدي أجرب أنا أعمل ping هلا، حروح بكل بساطة لهون حقول له حرف ال P، بدي من PC1 ل R1، قد ما جربت حلاحظ انها حتكون failed. ليش؟ لانه هيدا ال PC ما بيقدر يحكي ابدا مع R1. اما PC2 بيقدر يحكي شيء مع R1، so it's successful, yes he can. خلونا نجرب هلا نقول PC2 بده يحكي مع PC1، قد ما جربت حيكون في عندي failure. ليش؟ خلونا نشوف نحن بال simulation mode. حروح على ال simulation، حقول له هالمرة أنا بدي PC2 يحكي مع PC1، فإذا حاعمل ping من PC2 ل PC1. خلونا نمشي step by step. طلع على SW2 ما في مشكلة، راح على ال R1 ما في مشكلة، كمان بيظهر من ال interface ما في مشكلة، PC1 ما في مشكلة. هلا PC 1 تيرد له بده يمر من خلال ال R 1، وممنوع هيدي ال network تطلع على R 1. حنشوف شو حيصير. حيروح على ال switch، بمجرد ما وصل على ال R 1 حنلاحظ انه حيقول لك انه هيدي خلاص it's dropped، لانه ممنوع، لانه لقطها مين؟ لقطتها ال access list.